المشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشرة الأخبار من الفضائية الإرتية، وفيها إحياء ذكرى عملية تدمير نادو إز وتحرير مدينة أفعبت، إجراء جراحة أعتام عدسة العين والجلاكوما بمستشفى برهان عين، تزايد في أعداد الطلاب في التعليم التمهيدي في تسني، انتهاء مناورات بين كوريا الجنوبية والولايات المتحدة، تبادل للأسرى بين روسيا وأوكرانيا، والصين تعدم 4 كنديين تجار مخدرات. أهلا بكم مشاهدينا. تم إحياء الذكرى 37 لتدمير جبهة نادو إز وتحرير مدينة أفعبت يوم أمس 19 من مارس في أفعبت، ورافق مراسم الذكرى مسيرة للطلاب والجيش وعروض فنية قدمتها فرقة الجين الفنية التابعة للفرقة 31. وأوضح مديرية أفعبت السيد أحمد محمد نور رجب في كلمته التي ألقاها في المناسبة أن عملية تدمير نادو إز قبل 37 عاما كانت نقطة تحول في تاريخ الثورة، وتعتبر أحد الانتصارات العسكرية والدبلوماسية التي مهدت لتحرير البلاد الكامل. وأضاف السيد أحمد أن إحياء الذكرى هذا العام يقام في مرحلة تاريخية خاصة، وعلينا كمواطنين أن نكون جاهزين لتحقيق متطلبات المرحلة بتأكيد الجاهزية الدائمة في العمل الوطني. وأكد السيد محمود شيخ حامد أن الذكرى تحمل رسالة عميقة تتجاوز الاحتفال وتدفع بتجديد العهد في المسيرة التاريخية. يذكر أنه في الفترة من 17 وحتى 19 من مارس من عام 1988 دمر جيش التحرير الشعبي الإرتي بقيادة نادو إز التي تفاخر نظام الدرق بوجود أكثر من 20,000 جندي فيها، وكانت تمتد من جبهة نافا وتمركز فيها لمدة 10 سنوات. يتم إجراء جراحة أعتام عدسة العين والجلاكوما في مستشفى برهان عيني المرجعي للعيون بالتعاون مع الإرثيين المقيمين بكاليفورنيا الأمريكية وفريق من الأطباء يسمى كيور بلايندنسن، ومقره في كاليفورنيا بالولايات المتحدة الأمريكية. وتجرى العمليات منذ 17 من مارس وحتى 23 من مارس الجاري حسب البرنامج الموضوع، وخضع أكثر من 300 مريض لجراحة أعتام عدسة العين، وأكثر من 10 مرضى خضعوا لجراحة الجلاكوما. وأوضح منسق حملة فريق كيور بلاندنسن وعضو مجلس الأطباء الدكتور منجس بايرو أن الحملة جزء من برامجهم الجراحية والتدريبية المستمرة، مضيفا أنهم يقومون بتدريب الأطباء الإرثيين وتبادل الخبرات إلى جانب العمليات الجراحية التي يجرونها. وأضاف أن جمعيتهم تشارك في تقليل عدد مرضى أعتام عدسة العين ونقل التقنيات الحديثة في مجال جراحة العيون وتقديم المساعدة بالمعدات الطبية. كما ذكر أن 8 إرثيين من طلاب الطب والدراسات العليا يشاركون في برنامج التدريب هذا العام. وقال الأطباء الإرثيون المشاركون في برنامج الجراحة والتدريب أن التدريب ساعدهم على تعزيز ما يعرفونه نظريا من خلال التطبيق والتدريب العملي. وذكر المدير الطبي لمستشفى برهان عيني الدكتور كحساي فساتيون أن البرنامج يديره أطباء إرثيون شباب، موضحا أنهم يعملون جاهدين على الدفع بالتدريب لتعزيز قدرة الأطباء الإرثيين في المستقبل. وأعرب أخصائي الجلوكوما الدكتور توماس تايري الذي أشاد بتفاني الأطباء الإرثيين واستعدادهم عن أمله القوي بأن الجراحة والتدريب سيكونان منصة صلبة لجراحة الجلاكوما المستقبلية التي سيقوم بها الأطباء الإرثيون بقدراتهم الذاتية. أفادت مسؤولة مراقبة جودة رياض الأطفال في مديرية تسني السيدة سنايت رزدني أن مشاركة الأطفال في التعليم التمهيدي ارتفعت في مديرية تسني. ووضحت أن التعليم التمهيدي على مستوى المديرية تم إطلاقه في العام الدراسي 2001-2002 مع بنية تحتية ومعلمين محدودين ليصل عدد رياض الأطفال حاليا إلى 10 تستقبل حوالي 1100 طالب، وأن هذا العدد ارتفع بنسبة 18.6% مقارنة بسجلات العام الماضي.
وذكرت أن 6 من رياض الأطفال حكومية و4 خاصة وتعمل وفق إرشادات وزارة التعليم. وأضافت أن التعليم التمهيدي يساهم بشكل كبير في إعداد الأطفال للمرحلة الابتدائية وتعزيز ثقة الطفل بنفسه وتنمية لياقة الطفل البدنية والعقلية. وأشارت مديرة روضة ترموما الأستاذة إلسا أنغسوم ومديرة روضة فيرسلام الأستاذة تخا كستي أن وعي المجتمع بأهمية مؤسسات التعليم التمهيدي أدى إلى زيادة مشاركة الطلاب. ينظم فرع الاتحاد الوطني للمرأة في إقليم عنسبة دورات تدريبية مختلفة بالتعاون مع شركائه لتطوير قدرات المرأة وتحسين حياتها المعيشية. وأوضحت مسؤولة الخدمات الاجتماعية والمشاريع في فرع الاتحاد السيدة ترحاس نرايو لوكالة الرنا تدريب 40 امرأة في خياطة الملابس وتدريب 20 فرد من قوات الدفاع في تكنولوجيا الكمبيوتر مجانا. وأكد التدريب 15 امرأة في خياطة الملابس و35 في تربية النحل في مديرية علا برعد، مضيفة إلى وجود برنامج في حمل موالو وهبرو في الأشغال اليدوية. وقالت إن الدورات التدريبية التي تم تنظيمها سابقا ساهمت بشكل إيجابي في تحسين مستوى معيشة المرأة. من جانبهن أكدت المتدربات أنهن سيكملن التدريب بالشكل الصحيح وسيحاولن تغيير سبل معيشتهم. قالت الأمهات المشاركات في امتحانات الشهادة الثانوية للعام الدراسي 2024-2025 بمركز امتحان مديرية حقات أن لا شيء يمكن أن يمنعك من الوصول إلى هدفك إذا كانت لديك الرغبة الجادة والإصرار على تحقيقه. وأوضحت الأمهات التي اضطررن إلى ترك الدراسة بسبب الزواج المبكر والولادة والضغوط والمشاكل الاجتماعية وبعد القرى وعوامل أخرى أنهن تمكن من المشاركة في الامتحان الوطني بالتحضير له جيدا لمواصلة الدراسة حتى أعلى المستويات. وتفيد الأنباء بأن الأمهات 27 التي يمتحن في مركز امتحان حقات فيهن حوامل ومعاقات، 20 منهن قدمن من مديريات إقليم عنسبة و7 من مديريات منصورة بإقليم الأشفركة. وأكدت الأمهات الممتحنات أنهن استفدن من الفرصة والموارد التي وفرتها وزارة التعليم لهن للوصول إلى هذا المستوى، وأنها تعد نقطة تحول بالنسبة لهن ومثالا وأملا للأمهات الأخريات. وأشار المشرفون ومسؤولو التعليم في مديريتي هبرو ومنصورة إلى أن انتصار الأمهات على الأمية سيكون له دور مهم في تصحيح المفاهيم الخاطئة في المنطقة. احتفل الإريتريون المقيمون في أنغولا وهولندا والولايات المتحدة والنرويج ومصر باليوم العالمي للمرأة، بينما عقد اجتماع عام في أستراليا. وبدأت امتحانات الشهادة الوطنية الثانوية في الرياض وجدة بالمملكة العربية السعودية. فقد تم الاحتفال بالثامن من مارس اليوم العالمي للمرأة في مدن لواندا ولالانغو وكابيندا ووامبو وبنجيلا الأنغولية، وفي هولندا في روتردام ولايدن وزولن وكرونينغن بأنشطة تعكس دور ومساهمة المرأة الإريترية في التنمية. وفي الولايات المتحدة احتفل الإريتريون في سانت بول ومينيسوتا وغراند رابيدز وميشيغان وانديانا بولس والقاهرة في مصر بتجديد تعهدهم للتنمية. في غضون ذلك أحيا الإريتريون في أوسلو وستانفنجر وتوروندهايم وكريستيان ساند وباروم وترومسو وبرغن وهونيفوس وفولداسمور ويوفيك وشيبي وهامرن ويوسهايم في النرويج بالثامن من مارس. من جهة أخرى عقد الإريتريون المقيمون في أستراليا سيمينارا عاما في ملبورن في 15 من مارس ركز على الوضع الراهن في المنطقة ومسؤوليات المرحلة. وقدم القنصل العام لإريتريا السيد محالي تخستي شرحا مفصلا مؤكدا على أهمية تقوية تنسيق وتماسك التنظيمات الوطنية. وعقد الإريتريون المقيمون في المنطقة الشمالية الغربية في أمريكا الشمالية المؤتمر السنوي للمنظمات الوطنية في سياتل في 15 من مارس الجاري. وقدم رؤساء كافة المنظمات الوطنية تقاريرهم عن نشاطات العام الماضي. وألقى القائم بأعمال السفارة الإريترية السيد برهان قبرهيوت محاضرة في المؤتمر حول العمل على تحقيق العهد الوطني، مذكرا أعضاء المنظمات الوطنية بضرورة زيادة مساهماتهم في المشاريع التنموية الجاري تنفيذها. وفي سيمينار عام عقده في بورتلاند بولاية أوريغون في 16 من مارس قدم السيد برهاني شرحا واسعا عن الأوضاع الراهنة في البلاد والمنطقة.
على الصعيد النفسي عقد سمينار عام في مدينة بولونيا الإيطالية حول التقدم المحرز في قطاع التعليم في إريتريا، وحث القنصل العام في ميلانو السيد تخلي سمبت إمام الإريتريون المقيمون في إيطاليا على اتخاذ مبادرات للمساهمة في قطاع التعليم من خلال تنظيم الحملات في مناطقهم ومنظماتهم. من جانبه قال رئيس الجالية الإريترية في إيطاليا أن على جميع الإريتريين المساهمة لضمان تكافؤ الفرص التعليمية وتعزيز جودة التعليم وقدرته التنافسية. وتعهد المشاركون بتقديم التبرعات لبناء المدرسة التي ستشيد في أقردات. كما عقدت اجتماعات مماثلة في باري بإشراف مسؤول الشؤون العامة والتنظيمية السيد جرماي هابت ميكيل، واجتماع بإشراف رئيس اللجنة الوطنية في إيطاليا السيد هيلي مدهني ورئيس شباب الجبهة الشعبية في مدينة ميلانو. من جهة أخرى بدأت امتحانات الشهادة الوطنية الثانوية في 17 من مارس الجاري في المدارس الإريترية العالمية في جدة والرياض بالمملكة العربية السعودية، ويشارك 72 طالبا بينهم 32 طالبة في الامتحان الوطني الذي يجرى في 14 مركزا داخل البلاد. مشاهدينا، عشرتنا تتواصل من الفضائية الإريترية، ولكن بعد فاصل قصير فابقوا معنا. اختتمت كوريا الجنوبية والولايات المتحدة اليوم الخميس مناورات عسكرية سنوية مشتركة كبيرة تهدف إلى تعزيز قدراتهما الدفاعية ضد التهديدات العسكرية الكورية الشمالية، حسب ما ذكرته القوات العسكرية الكورية الجنوبية. وأفادت وكالة يونهاب الكورية الجنوبية بأن المناورات المحاكاة بالكمبيوتر استمرت لمدة 11 يوما لمواجهة التهديدات النووية والصاروخية المتطورة من جانب كوريا الشمالية. وتمثل مناورات هذا العام أول مناورات عسكرية كبرى بين الحليفين منذ عودة الرئيس دونالد ترامب إلى البيت الأبيض في يناير، مع تأكيد الجيش الأمريكي التزامه الأمني تجاه كوريا الجنوبية. وتضمنت المناورات تدريبات برية وبحرية وجوية وسبرانية وفضائية، وشاركت القيادة الاستراتيجية وقيادة أسطول المهام البحرية الكورية الجنوبية في المناورات لأول مرة. وأصدرت كوريا الشمالية سلسلة من التصريحات التي تدين التدريبات المشتركة باعتبارها عملا استفزازيا خطيرا، وأطلقت عدة صواريخ باليستية يعتقد أنها صواريخ قصيرة المدى في اليوم الأول من المناورات، ومع ذلك لم تقم بأي استفزازات كبيرة هذا العام مثل إطلاق صواريخ باليستية بعيدة المدى. وصل 175 عسكريا روسيا أسيرا فجر اليوم الخميس إلى العاصمة الروسية موسكو من المناطق التي يسيطر عليها نظام كييف في إطار عملية لتبادل الأسرى مع أوكرانيا بوساطة من الإمارات. كما سلمت روسيا 175 أسيرا أوكرانيا بموجب اتفاق التبادل. بالإضافة إلى ذلك وكبادرة حسن النية، أفرجت موسكو أيضا عن 22 أسيرا أوكرانيا إصاباتهم خطرة. وذكرت وزارة الدفاع الروسية أنه قبل وصول الجنود الروس إلى موسكو تم نقلهم من المناطق الخاضعة لسيطرة أوكرانيا إلى أراضي جمهورية بيلاروسيا، حيث تم تزويدهم بالمساعدة النفسية والطبية اللازمة، فضلا عن إتاحة الفرصة لهم للاتصال بأقاربهم. أعلنت وزيرة الخارجية الكندية ميلاني جولي أن الصين أعدمت 4 مواطنين كنديين في الأسابيع الأخيرة، متجاهلة مناشدات أوتاوا من أجل الرأفة. وقالت جولي خلال مؤتمر صحفي في أوتاوا: ندين بشدة عمليات الإعدام التي نفذت بحق مواطنين كنديين في الصين. من جهتها شددت المتحدثة باسم وزارة الخارجية الصينية ماو نينغ على أن الصين دولة تخضع لسيادة القانون، مشيرة إلى أن بكين حمت الحقوق المشروعة للأطراف المعنية وكذلك الحقوق العنصرية للجانب الكندي وفقا للقانون. وذكرت الصين بأن الكنديين أدينوا بتهم تتعلق بالمخدرات، موضحة أن الجريمة المتعلقة بالمخدرات هي جريمة خطيرة معترف بها على مستوى العالم بأنها مضرة للغاية بالمجتمع. وتفرض الصين دائما عقوبات صارمة على الجرائم المتعلقة بالمخدرات، وهي تحافظ على موقف عدم التسامح مطلقا تجاه مشكلة المخدرات. مشاهدينا، على الختام إليكم تذكير بأهم ما جاء في هذه النشرة من أنباء. إحياء ذكرى عملية تدمير نادو إز وتحرير مدينة خفاوت.
جراحات لأعتان عدسة العين والجراكوما بمستشفى برهان عيني. تزايد في أعداد الأطفال في التعليم التمهيدي في تسني. انتهاء مناورات بين كوريا الجنوبية والولايات المتحدة. تبادل للأسرى بين روسيا وأوكرانيا. والصين تعدم 4 كنديين تجار مخدرات. مشاهدينا، انتهت النشرة. شكرا على حسن المتابعة. تحية لكم أينما كنتم. إلى اللقاء.